السلام عليكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم، ستلاف مرحبا. في هذا الفيديو هذا على قناتي سناء البهجويه. مرحبا بكم. غادي اليوم ان شاء الله نقدم لكم واحد البارطمات رائعين ديال بارطمات ديال الياقوت، معروفين في قلب المحاميد. يعني دايرين بالسكان. وهذا المشروع فيه جوج ليطاجات تاع ثلاثه، يعني ما كاينش فيه سكان بزاف. وهانتوما هذا المشروع زوين وجديد، يعني ما فيش قوة سكان، يعني كيجمع الناس محترمين والناس يعني في المستوى. انا مشيت لعين المكان وشفت وعجبني بزاف، وقلت لي مالا نشاركها معكم. هانتوما ملي كتدخلوا على الباب، هانتوما البيبان بعدا تاع لا الباب ديال حاجه الطواليت ولا الباب ديال البارتما ولا كاع البيبان كلهم باقيين جداد وموديل، يعني موديرن غزالين. هانتوما نفس لا كولور ديال سالامونجي هما البيبان اللي في الدار كامله. هانتوما كتدخلوا على يديكم اليسار، على يديكم اليمين عفوا، كتلقاو صالون. هانتوما شوفوا الصالون كي داير، شوفوا الفينيسيون ديال الارض هو رائع، ما عندي ما نقول. كذلك الفصاله شوفوا كاينين هنايا دايرين كونتر بلاكي، يعني البلافون عفوا البلافون واعر، يعني موديرن داكشي كله هو. هانتوما صالون تبارك الله كبير ما شاء الله. غادي تمشيو معايا نشوفوا كذلك دوش. هانتوما دوش وطواليت اعزكم الله. شوفوا البيبان كي دايرين، يعني البيبان زوينين حتى موديرن حقيقه. دايرين اللون تاع البيبان هما اللون ديال الزليج اللي كاين في الدوش. هانتوما لاحظوا معايا، هانتوما يعني الفينيسيون يا سلام، حقيقه انا عجبني بزاف، زوينه لشي أسرة اللي محتاجة أنها تستقر وما فيها لا ما تبني ولا ما يصلح الإنسان ولا فهمتوا. يعني الإنسان كي يشري محلو على أساس أنه بغى يدخل، بغى يستراح، بغى يرتاح من التعب ومن شقاء الدنيا. يعني الإنسان من الأحسن يدخل ويلقى الفينيسيون بحال هكا، يعني كيكون مرتاح، ما يحتاجش انه عادي يبدا يقشر في جليج ويبدا يقاد. بالنسبه لهاد لي زابارتمون ديال ياقوت، انا متاكده وكنقولها لكم يعني على ضمانتي، الا خديتو فيهم ما غاديش تندموا عليهم، لانهم عندهم لا فينيسيون واعره، وعندهم لا ديكوراسيون ديال جليج، الحطه ديال الجليج ولا حتى الفصاله زوينه بزاف. هانتوما كتشوفوا البيبان، يعني شنو نقول لكم، ما شاء الله عليهم الحقيقه، عطاهم الله الصحه على الفصاله ولا على كل شيء. كيف ما كتشاهدوا معايا جينا الكوزينه. كذلك الكوزينه البلاكارات راهم كاينين، اللي بغى ياخذهم ان شاء الله وكانت في نصيبه. البلاكارات كاينين، الا البوطه وماكينه الصابون والثلاجه وداكشي راه من طبيعه الحال من عندكم. هانتوما شوفوا جليش الكوزينه، لاحظوا معايا كاين الرخام فوق البوطاجي. هانتوما يعني حتى الفراش اللي دايرين لها غير باش تبان لكم نتوما كيفاش دايره، او كيفاش غادي تكون ان شاء الله الرحمن الرحيمين الا تفرشات. هذا كموديل فهمتي، هذه الشقه النموذجيه باش نتفاهموا وتفهموني حتى اشنو قصدت لكم. يعني كيف ما كتشاهدوا هادشي اللي كتشوفوا كله هو في هاد لابارتومون. كاين كذلك في لابارتومون اللي خاويه مازال ما فيها لا معين لا شي حاجه، مازال ان شاء الله غادي تشاهدوها معايا. المهم خليكم معايا باش تشوفوا يعني الفصاله ديال هاد لابارتومون ديال الياقوت. هانتوما نفس البيبان، يعني عندهم موديل واحد، وكاينين موديل واحد في اللون ولكن مختلفين في الزواقه. خليكم معي باش تشوفوا من بعد في الاخر الفيديو، تشوفوا الانواع والاشكال ديال البيبان كيفاش دايرين اللي كيكونوا في لي زابارتمون ديال الياقوت. هانتوما هذا بيت الدراري، في امكانكم انكم تبدلوا الشكل، امكانكم انكم تلعبوا عليه كيف ما بغيتوا. هانتوما هذا بيت الدراري، هذا بيت موالين الدار يعني بيت النعاس. هانتوما هو هذا، هانتوما كيكون فيه شرجم. هانتوما شوفوا الفينيسيون، لاحظوا معايا. هانتوما يعني زوين وكبير وفي المستوى. هانتوما لاحظوا معايا، هانتوما هذا الكولوار اللي كيجمع ما بين الكوزينه والدوش وبيت النعاس. هانتوما انا حمقاتني حقيقه كاع، عجبتني بزاف. لواحد الاسره اللي يلاه مبتدئه، الله يجعل من صدر ربي الكريم انه يوسع على كل واحد ويعاون كل واحد ويوفق كل واحد اللي كيتمنى قبر الحياه. هذه من عند سناء البشويه. هانتوما لاحظوا معايا الفينيسيون كي داير في السقف، زعما رائع في الحقيقه. هذه فينيه مقاده مصاوبه، تنتمناها لكل واحد كيتفرج في هذا الفيديو هذا.
ها نتوما شوفوا باقي البيبان بالميكا ديالهم. شفتوا الشكل ديال زواقات الباب. خليكم معنا ان شاء الله باش تشاهدوا معنا لابارتومون اللي ما مفرشاش باش تشوفوا الشكل ديالها كي داير. بسم الله على بركه الله. ها نتوما هذه الدخله ديال الباب نفس لابارتومون، ولكن شويه كاين ديال الاختلاف. هانتوما هادو باش تشاهدوا معايا انه نفس السقف اللي شفتوه في لابارتومون اللي مفرشه، هي باقي ما تفيناش، سمحوا لينا، لانه باقي ما خرجوش منها المعلمين اللي كيفينيو واللي كيركبوا الضوء واللي يصاوبوا بعد الروتوشات، راه مازال ما خرجوش. دابا غير سمحوا لي انهم ندخل ونصور، وهادشي اللي داروا معايا قلت لهم عجبوني بزاف. هانتوما نفس الفصاله، هانتوما غادي تشاهدوا معايا الكوزينه باقي ما ليهاش البوطاجي، داكشي علاش قلت لكم باقي ما كملاتش من لا فينيسيون. هانتوما نفس الديكور، نفس لا فينيسيون اللي شفتوا في هذيك اللي النموذجيه اللي مفرشه. هانتوما هاد الناس زعما راه داكشي حطوه لكم كيف ما وراوه لكم في الشقه النموذجيه تماما. هي هذه مازال ما دارش ليها لابابو والمسائل ديالها. هذا بيت الدراري اللي شفتوا في الشقه الاخرى. هانتوما لاحظوا معايا شفتوا فيه الشرجم، كذلك هذا فيه الشرجم، فيه فينيسيون زوينه بزاف. هانتوما هذا بيت ماني الدار، هانتوما كبير بحال داك اللي شفتو نيت. هانتوما هنا حاطين الدفوف ديال لي زابارتمون كلهم هما اللي في هذه العماره. هانتوما كما كتشوفوا كاينين الانواع واشكال في الزواقه. كاينه هاد الزواقه هادي هانتوما راه حديد، المهمات ماشي خشب، راه حديد. هانتوما بالزواقه ديالهم، يعني واحد الموديل اللي زوين بزاف ومودرن في نفس الوقت، مختلف على لي زابارتمون الاخرين كلهم هما كيديروا في المارو. هاد الشركه هذه يعني ما عندي ما نقول لا في لا فينيسيون ولا في كل شيء. سمحوا لنا بزاف لانه باقي ما كملاتش من الفينيسيون. كاينه واحد شويه الروينه كما قلت لكم، باقي المعلمين ما خرجوش. انتم كتشوفوا هو هذا الدوش، هانتوما نفس الحطه اللي في هذيك لابارتومون النموذجيه. هانتوما كما كتشاهدوا معايا، ها هي بلاصه التلفازه، بلاصه صالامونجي. الا بغيت ديروا هنا شي جلسه تكون تقليديه من داكشي الرفيع، علاش لا. هانتوما شوفوا الصالون قداش، شفتوا نفس الفصاله، ها هي ما مفرشه ما حتى شي حاجه، كلشي على يعني على عينيكم. هما هادو من على برا، هانتوما كما كتشاهدوا معايا هادوك اللي شفتوا هما سفليين، وكاينين اللي فوق منهم اللي في الدوزيام فيهم لي بالكون. هانتوما كتشوفوا كاينين لي بالكون، ها هما كبارين على الذكر. هادوك الفوقانيين كبر من التحتانيين، كبر من السفليين، ولكن لا فينيسيو كلشي عندهم يا سلام. كنتمنى ان شاء الله ان هاد لا فيديو هذا ينول اعجابكم وتعطيونا لي لايك ولي زابوني ديالكم، وشكرا على المشاهده، والى فيديو قادم بحول الله.